دي. ها شنو؟ لا تنصدمين. يمه شو مسوي سنونك؟ شو مسوي النحت؟ غير اريد اسد ابتسامة. الابتسامه هيك يسوون بسنونهم. هاي زغبهم يسوون كل هالكبر. شوف حظي وقتي كان سنونك كاملات وما افتهم منك شي، مو هسه النوب مسوين كل واحد الطولة. قمت تتجاوزين. ولك شو مسوي بحالك؟ شنو ابتسامة؟ هذا ابتسامة. ولك يا ابتسامة هن كانت كاملات وانت مو حلو، مو هسه النوب شي سنونك كان حب شمسي. قمت تشفصين. والله صاير كأنك ابو زمير. إيه. والله قمت تشفصين. ولك اطففط. اي طبعا اطفف. اطلع لا تجيني، كمل سنونك يلا تجي باع بوجهك صاير تلعب الروح. يعني حسن قد تعطيني جمال من 10؟ صفر. 0 من 10. من يدك جمالك. قولي بالقرآن. هو كاملات ومو حلو كنت. هسه طبعا تدري بروحك سويت عمليات تجميل اكثر من نجوى كرم. شو مسوي بحالك؟ بدك تطلع حلو؟ يوي يوي ما اريد اشوفك كشور حب شمسي صايرات. يلا اطلع روح كملهن يلا تجي.